مباراة اليوم قربتكم من اللقب، كيفاش تعلق على هذه المباراة اللي كانت حماسية بينكم وبين مولودية الجزائر؟ الحمد لله، هي اول حاجة كيما يقول لك نحمدوا ربي ونشكروا على les trois points هادو، parce que هذا الماتش ما كان ساهل، وين كامل كان الناس حاطينه راح يكون ساهل، parce que après المشاكل اللي عندهم مولوديه. mais ما يخفالكش هذا بلي match derby راح يكون صعيب. حنا اللي كان يهمنا les trois points، soit نلعبوا ولا ما نلعبوش، l'essentiel les trois points. كيما شفتي وين دومينينا الماتش bien، راطينا، جاونا des occasions، كنا قادرين نربحوا ب score. الحمد لله، معليش، كيما يقول لك 2-0. حنا اللي كان يهمنا ثلاث نقاط ان شاء الله. donc بالك حطينا خطوة على التتويج ان شاء الله. تخصنا un point، ان شاء الله نمشيو نخمو ال prochain match تاع l'USMA باش نضمنوها ان شاء الله في بولوغي ان شاء الله. حنا كيما يقول لك راح نلعبوا كامل les deux matchs اللي بقاو، même système، même jeu. كيما يقول لك ال groupe كامل، عندنا groupe مليح، وان شاء الله احنا راح ناكدوا ان شاء الله باللي البطولة هذه الثانية على التوالي اللي يستاهلها فريق تاع شباب بلوزداد. مع المجموعة اللي عندنا هذه، ان شاء الله ربي يوفقنا ونهديو لهم ان شاء الله التتويج هذا تاع البطوله. واش نقول لك؟ نقول لهم احنا c'est vrai ما كانوش معنا، وما كانوش كيما كون كانوا معنا كانوا يكونوا بزاف صوالح ملاح. mais واش نقول لك، هي كيما يقول لك نخموا في الوقايه، هي قبل كل شيء. ان شاء الله احنا رانا رجال، رانا في groupe في ال terrain، ان شاء الله نربحوا التتويج هذا ونهديو لهم ان شاء الله هذا. bon، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله يا ربي على الفوز. نشكر كاع اصحابي اللي قاموا بالمجهودات. والمباراة كما شفتوا ما كانتش سهلة امام فريق مولودية الجزائر. تعرفوا ال derby toujours يجي صعيب. الحمد لله يا ربي، هذا الفوز ان شاء الله يقربنا للبطولة تاعنا ان شاء الله، ولما لا البطولة ان شاء الله في اخر موسم. كما شفتوا الموسم طويل وشاق، ان شاء الله المجهودات تاعنا ما تروحش في الباطل ونحققوا اللقب الثامن للشباب بلوزداد ان شاء الله. toujours حنايا بيناتنا toujours la confiance كاينه هذيك باش نحققوا البطولة وباش التعب تاعنا ما يروحش في الباطل ان شاء الله يا ربي. حنا toujours مباريات ندخلوا باش نفوزوا بها. ان شاء الله يا ربي يكون هذه المباراة ولا المباراة القادمة اللي تخلينا نفوزوا بالبطولة ان شاء الله. والله رسالة اللي نقولها للشباب بلوزداد، يعطيكم الصحه، toujours قعدوا مورانا، خلوا الفريق. كما تعرفوا حنايا اللاعبين، الناس لاعبين تجي وتروح، الفريق تاعكم toujours بالدعم تاعكم اللي خلينا نوصلوا ولا نحققوا البطولات. ان شاء الله يا ربي نحققوا البطولة ونفرحوا معاهم في اخر موسم ان شاء الله.